عزيزي المشاهد، انت عارف ان حفر قناة السويس كانت ذريعة الهدف منها احتلال مصر. ودلوقتي بما اننا اتكلمنا الحلقة اللي فاتت عن حادثة السفينة ايفر جيفن يابانية المنشأ بنمية الاستغلال، وبينا الدروس المستفادة من جنوح السفينة، وكمان بينا الممرات الملاحية اللي بتنافس او الممرات اللي عايزة تنافس قناة السويس. وكنت نوهت عن ان الحلقة اللي جاية هتكون عن قناة السويس. فدلوقتي يلا نبدأ الحلقة. في البداية الحلقة مقسمة لجزئين، الجزء الاول للناس اللي عايزة خلاصة الكلام، والجزء الثاني للناس اللي حابة تعرف تاريخ ومعلومات أكتر. بطول 193 كيلومتر بتوصل قناة السويس البحر الأبيض المتوسط بالبحر الأحمر، وهي مقسمة بالطول لقسمين، شمال وجنوب البحيرات المرة. وفي أغلب أجزاء القناة بتكون في شكل ممرين، وده عشان تسمح للسفن بالمرور في الاتجاهين في نفس الوقت. وقناة السويس من أسرع الممرات الملاحية، ومدة الرحلة في قناة السويس أقصر 15 يوم عن مدة الرحلة البحرية عن طريق رأس الرجاء الصالح. وفكرة إنشاء قناة السويس بدأت من سنة 1798 أيام الحملة الفرنسية بقيادة نابليون بونابرت، واللي كان الهدف الخفي منها قطع الطريق بين إنجلترا ومستعمراتها في الهند، مع إن الهدف الظاهر من حفر القناة خدمة مصر. وهي دي فكرة الموضوع، بإن قناة السويس كانت ذريعة لاحتلال مصر. ولكن حفر القناة ما تمش، لأن الخبير الهندسي اللي كان جاي مع الحملة الفرنسية أقنع نابليون بونابرت بأن منسوب البحر الأحمر ومنسوب البحر المتوسط مش في مستوى واحد، وعشان كده فشلت فكرة إنشاء قناة السويس أيام نابليون بونابرت. وفي سنة 1854 فرديناند دي ليسيبس قدر يقنع والي مصر ساعتها الخديوي محمد سعيد باشا بحفر قناة السويس، وبناء عليه تولت شركة فرنسية امتياز حفر وتشغيل قناة السويس. والامتياز ده كان لمدة 99 سنة، بتبدأ من بعد افتتاح قناة السويس. وقناة السويس خدت 10 سنين عشان يتم حفرها من 1859 ل 1869. وساهم في حفر القناة قرابة مليون عامل مصري وأجنبي، مات منهم أكثر من 120 ألف بسبب الجوع والعطش والأمراض والمعاملة السيئة. والقناة تم افتتاحها في سنة 1869. والشركة الفرنسية اللي حفرت قناة السويس حاولت إنها تمد فترة الامتياز على القناة 40 سنة تانيين عشان يوصل الامتياز لسنة 2008، ولكن محاولاتها لمد الامتياز فشلت. وفي يوليو 1956 الرئيس الراحل جمال عبد الناصر أمم قناة السويس، وبسبب التأميم فرنسا وبريطانيا وإسرائيل أعلنوا الحرب على مصر، واللي عرفت ساعتها بالعدوان الثلاثي على مصر. وقناة السويس من أهم المجاري الملاحية في العالم، وده لأنها بيمر فيها من 8 ل 12% من حجم التجارة العالمية. ولحد هنا خلص جزء الناس اللي بتحب تسمع ملخص الموضوع، ودلوقتي يلا نبدأ الجزء الخاص بالناس اللي بتحب تسمع كل التفاصيل. في البداية المصريين القدماء أول من شقوا قناة تربط بين البحر الأحمر والبحر الأبيض المتوسط، وأول قناة أنشأها سونسيرت الثالث، وده واحد من ملوك الأسرة 12. والقناة على مر الزمن كان لها أكتر من اسم، زي قناة سيتي الأول، قناة دارا الأول، قناة بطليموس الثاني، قناة الرومان، وقناة أمير المؤمنين في عهد عمر بن الخطاب. ولكن في عهد الخليفة العباسي أبو جعفر منصور القناة ردمت عشان تمنع الإمدادات من مصر لمكة والمدينة، واللي كانوا بيرفضوا الحكم العباسي. واتفتحت القناة مرة تانية في عهد هارون الرشيد، ولكنها اتردمت مرة تانية. والبضائع بدأت تتنقل عن طريق القوافل عن طريق الصحراء، ولكنه لما تم اكتشاف طريق رأس الرجاء الصالح تجارة القوافل بالصحراء اتضربت، وبالتالي رجع الكلام من تاني عن حفر القناة. وفكرة حفر القناة الأولى جاءت بعد اكتشاف طريق رأس الرجاء الصالح، وده كان لأن التجارة تحولت لطريق رأس الرجاء الصالح، واللي اتضرر معاها اقتصاد مصر والبندقية ونابولي وجنوب. وده خلى أمراء البندقية يجوا لمصر عشان يقنعوا السلطان الغوري بأنه يستغنى عن التجارة عن طريق القوافل عبر الصحراء، ويقنعوه بأنه يشق قناة توصل البحر الأحمر بالبحر المتوسط. والاقتراح الثاني لحفر قناة السويس كانت من الفيلسوف الألماني لابيتيزا للملك لويس الرابع عشر، وده كان في إطار مشروع شامل هدفه غزو مصر. ولكن لويس الرابع عشر كان هدف توسعاته أوروبية، فعشان كده رفض فكرة حفر القناة كليا. ولكن لما دخلت فرنسا صراعات مع ممالك أوروبا وانتصرت عليها كلها إلا مملكة إنجلترا، فهنا فكرت فرنسا في قطع الطريق بين إنجلترا ومستعمراتها في الهند. وعشان كده فرنسا جت مصر بالحملة الفرنسية في سنة 1798، وجا نابليون على مصر وكان واخد أوامر بحفر قناة تربط البحر الأبيض المتوسط والبحر الأحمر. ولكن المهندسين اللي كانوا معاه أقنعوا نابليون باستحالة شق القناة بسبب ارتفاع منسوب البحر الأحمر عن منسوب البحر الأبيض المتوسط. ومن وجهة نظر مهندسين نابليون إن ده كان هيغرق مصر، وبالفعل اقتنع نابليون بالكلام. والمرة الثالثة اللي تم فيها طرح فكرة حفر قناة السويس اتولاها مجموعة من المهندسين كانوا ملقبين بألسان سيمونين. وبالفعل جو لمصر في عهد محمد علي باشا سنة 1832، وخدوا إذن منه واكتشفوا إن البحر الأحمر والبحر الأبيض المتوسط في نفس المستوى بالنسبة للمنسوب. ولكن هنا محمد علي باشا وافق على فكرة حفر القناة بشرطين،
الشرط الأول إن الدول العظمى تضمن حيادية القناة وبالتالي استقلال مصر، والشرط الثاني إن تمويل حفر القناة يكون من الخزانة المصرية. وطبعا الشرطين اتقبلوا بالرفض وبالتالي وقفت فكرة حفر القناة. ولما فشلت الحملة الفرنسية على مصر بعتت فرنسا واحد اسمه ماتيو دي ليسيبس مهمته اختيار والي على مصر يكون موالي لفرنسا. وطبعا عمنا ماتيو دي ليسيبس اختار محمد علي باشا والي على مصر. ولما توفي ماتيو دي ليسيبس ابنه فرديناند دي ليسيبس جاء لمصر كقنصل مساعد. وطبعا هنا محمد علي باشا عشان يرد الجميل للراجل اللي اختاره والي على مصر قرر انه يرد الجميل للابن فرديناند دي ليسيبس، واللي استقبله بحفاوة وعرض عليه انه يشتغل في القصر مربي ومعلم لابنه محمد سعيد باشا. وهنا نشأت علاقة وطيدة بين محمد سعيد باشا وفرديناند دي ليسيبس. ولما تولى الخديوي محمد سعيد باشا حكم مصر الحالة المعيشية كانت ضاقت بعيلة فرديناند دي ليسيبس، فجاء على مصر والتقى بصديقه اللي بقي خديوي مصر حاليا. وهنا جت المرة الرابعة واللي يتم فيها عرض فكرة حفر القناة من تاني، ولكن المرة دي بتختلف عن كل المرات اللي فاتت. فالمرة دي الخديوي محمد سعيد وافق على حفر القناة وبدون الشروط اللي كان واضحها محمد علي باشا. وهنا أسس فرديناند دي ليسيبس الشركة العالمية لقناة السويس البحرية، والشركة دي هي اللي هتتولى عملية حفر القناة اللي استمرت فيها 10 سنين من سنة 1859 ل 1869 بإجمالي عدد عمال من مصر وجنسيات أجنبية وصل ل1.5 مليون. والعمال في قناة السويس كان ليهم قصة، بداية من إن أجور العمال كانت بتتراوح من قرش وقرشين وثلاث قروش على حسب عمر وقدرة العامل على الشغل. وكان يتوقع على العامل عقوبات زي إن العامل إذا أهمل في شغله كان بيتخصم من أجرته على حسب درجة إهماله، والعامل اللي كان يهرب من الشغل كان بيتحرم من ال 15 يوم المحفوظة ليه في خزينة الشركة. والعمال في مشروع حفر قناة السويس أنهكهم العطش والجوع والانهيارات الرملية وانتشار الأمراض وقتها، بالإضافة لأن القناة حفرت بمعدات تقليدية زي الفاس والقفة، وما تمش الاعتماد على الآلات الكبيرة في الحفر، بالإضافة لأن الشغل في حفر قناة السويس كان بيعتمد على نظام الصخرة، لدرجة أن العمال كانت بتتربط بحبال وتروح لموقع الشغل ماشية على أقدامها من مدينة الزقازيق. ومدينة الزقازيق في الوقت ده كانت هي المكان اللي بيتم فيه فرز العمال، فكانوا بياخدوا العامل القوي ويتركوا الضعيف. ونظام الشغل في حفر القناة كان بأن العامل اللي بيتم شهر شغل في القناة بعدها كان يقدر يمشي ويجي غيره ويشتغل فترة شهر وهكذا وتيجي عمال تاني. وقناة السويس بدأ الحفر فيها أيام الخديوي محمد سعيد باشا، وانتهى الحفر في أيام الخديوي إسماعيل. ومصر كان ليها في القناة حصة 177 سهم فاصل 642 من إجمالي أسهم القناة اللي تم الاكتتاب عليها. ولكن لما تعرضت مصر لأزمة مالية اضطرت إنها تبيع حصتها لبريطانيا ب100 مليون فرنك، ولكن المبلغ ده ما حلش الأزمة الاقتصادية في مصر. وبالإضافة لأن الدول اللي كانت مداينة مصر بعتت لجنة عشان تفحص الحالة المالية لمصر عشان تصفي الديون اللي مديناها بيها لصالح دول نادي باريس. وفي النهاية وبعد 6 سنين مصر خسرت كل حقوقها في قناة السويس. والشركة العالمية البحرية لقناة السويس حاولت إنها تمد فترة الامتياز على القناة لمدة 40 سنة تانيين، والمدة دي هتبدأ من 1969 توصل لحد 2008. ولكن الحركة الوطنية في مصر بقيادة محمد فريد قادت هجوم كاسح على طلب مد امتياز القناة، وهيجت الرأي العام في مصر ضد الامتياز لفترة إضافية على القناة. ونتيجة للضغط الشعبي الشديد الرافض لمد فترة الامتياز، الجمعية العمومية أو المعروفة حاليا بمجلس النواب رفض تمديد الامتياز على قناة السويس. وفي الفترة اللي كانت مصر عايزة تبني السد العالي فيها، ونتيجة لأن أمريكا سحبت عرض تمويل بناء السد العالي وبعدها انسحبت بريطانيا والبنك الدولي من تمويل السد العالي، قرر الرئيس الراحل جمال عبد الناصر تأميم قناة السويس عشان يقدر يمول بناء السد العالي. وطبعا احتجت بريطانيا على قرار التأميم، فرد عليهم الرئيس الراحل جمال عبد الناصر بأن قرار التأميم من أعمال السيادة المصرية. وهنا هيئة المنتفعين بقناة السويس سحبت كل المرشدين الأجانب من القناة عشان يثبتوا ان مصر مش هتقدر تدير القناة بمفردها، الا ان مصر اثبتت عكس ده. وبعد عملية التأميم كان في ردة فعل من انجلترا وفرنسا، ومن ردود الفعل دي كان رد الفعل الاقتصادي، واللي بناء عليه تم تجميد الاموال المصرية اللي عندهم في الوقت اللي كانت مصر مدينة بريطانيا بحوالي 135 مليون جنيه استرليني. مش كده وبس، ده كمان امريكا جمدت اموال شركة قناة السويس البحرية العالمية اللي عندها واللي كانت قيمتها 15 مليون جنيه مصري. وكمان منعت امريكا تقديم اي مساعدات لمصر سواء فنية او مالية، بحجة انها عايزة تعرف اخرة عملية التأميم هترسى على ايه. واللي زاد البلطينة فرنسا وانجلترا حاولوا يحرضوا سويسرا على انها تجمد الاموال المصرية اللي فيها، ولكن سويسرا رفضت فكرة التجميد. ورد الفعل الثاني على تأميم قناة السويس كان رد فعل دبلوماسي، واللي كان عبارة عن محاولة لتعبئة الرأي العام الدولي ضد مصر بحجة ان قرار تأميم قناة السويس اللي خدته مصر بيهدد حرية الملاحة في القناة وكمان بيهدد الأمن فيها.
وحاولت انجلترا وفرنسا انهم يجمعوا اكبر عدد ممكن من الدول عشان يضغطوا على مصر، ولكن الرد الدبلوماسي ما نفعش، لان روسيا واللي ليها حق الفيتو كانت في صف مصر، وبالتالي رفضها لاي قرار كان ضد مصر عطل فكره تهييج الراي العام الدولي على مصر، وبالتالي فشل فكره الرد الدبلوماسي. ولما فشل الرد الدبلوماسي لجأت انجلترا وفرنسا للرد العسكري، واللي تمثل في العدوان الثلاثي على مصر من بريطانيا وفرنسا واسرائيل. وكان هدف العدوان الثلاثي بالنسبه لاسرائيل احتلال سيناء، وبالنسبه لبريطانيا وفرنسا احتلال بورسعيد والاسماعيليه والسويس، يعني بالعربي السيطره على الملاحه في قناه السويس، وبالتالي حمايه الملاحه من وجهه نظرهم. وقناة السويس تم إغلاقها 5 مرات. المرة الأولى من الإغلاق لقناة السويس كانت بعد الاحتلال الإنجليزي لمصر سنة 1882، وده كان لمدة أسبوع في فترة الثورة العربية. والإغلاق الثاني لقناة السويس كان لمدة يوم واحد سنة 1915 في فترة الحرب العالمية الأولى. والإغلاق الثالث كان لمدة 76 يوم في فترة الحرب العالمية الثانية. والإغلاق الرابع كان لمدة 5 شهور بعد فترة العدوان الثلاثي على مصر 1956. والإغلاق الخامس كان لمدة 8 سنين بعد حرب 1967 مع إسرائيل. ولحد هنا الحلقة خلصت. ما تنساش تبص على المصادر، هسيبها لك في وصف الحلقة. ودلوقتي لو بتشوفنا على اليوتيوب اشترك بالقناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وإذا كنت بتشوفنا على الفيسبوك فاعمل متابعة لصفحة محمود علي تي في، وشارك الموضوع مع غيرك عشان الكل يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.